نبدا قولي كيف كافة البشر، بسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر وجهه بضياء جنان. المتتبعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحضر معكم البريوش او قريشلات بلديين، كل واحد شنو كيقول لهم، ولكن باش معروفين قريشلات قراشل. سمحوا لي نرجع، نسيت. كما قلت لكم قريشلات غادي نديرهم ان شاء الله هذا النهار، بلديين. ها هو كما كتشوفوا معايا، ما غاديش ندير بريوش هذوك اللي كيتباعوا اللي ولاو دابا عصريين، لا بغيتهم بلديين ديال زمان. هذا ما تشوفوش هاد المقادير تصحابكم شي حاجة بزاف ولا كثيرة ولا لا، عاد شي حاجة بسيطة وصافي. عندي هنايا كيلو ونص ديال الدقيق الفرص، طحين عادي ديال الفرص بعد ما غسلته مزيان. عندي هنايا كاس ديال العلبة ديال الجنجلان منقي ومحمر. تمام. غادي نضيف كاس السنيده، كاس العلبة ديال السنيده وواحد شوية على حسب الحلاوة ديالكم نتوما، شحال بغيتو زعما الحلاوة. حنا في الدار كيبغيو شوية الحلاوة. عندي هنايا حبه حلاوة والنافع مطحونين، هانتوما كنطحنهم وكنخليهم هكا في الميكه. اذا باش جبتهم معكم كنخليهم هكا في قريعه باش ما كيبردوش، كيبقاو مجهدين. هادو راهما من رمضان باش كنت حضرت الشباكيه وسلو، وما باقي اللي عاد زوين. عرفتي كنحل الميكه ريحه واعرة. درت هكا ندير معلقه ونص حيت مجهدين شوية، مجهدين وكنطحن كيجيو شوية، كيجي العجينة شوية بحال كحلة. ولا عندكم ما مطحونش ديروا هكا معلقه مطحون وهذيك شوية نص معلقه تكون ما مطحوناش حسب الذوق ديالكم. عندي هنايا غادي ندير فيه النكهات، جوج نكهات ولا ثلاثة. عندي هنا كيس ديال الفاني، جوج اكياس الفاني. هانتوما شوفوا معايا. ندير هنايا هاد، عندي هنا داك سميتو الحامض، ملي كنحضروا مركز الحامض راني صورته عندي في القناة، عندي بزاف مصور في القناة، الا بغيتو خليوها لي في التعليق نوري نحضر معكم مركز الحامض. هذا القشور اللي كيبقى كيجي في الكيك، كيجي في الحلويات، كيجي زوين بزاف وكيعجبني كيكون في هاد القريشلات هادو. حنا كنقولوا لهم قريشلات، كل واحد شنو كيقول على حسب المنطقة. صافي غنخلط هادشي هذا المكونات اليابسة. نتوما صافي دابا غادي نضيف، تلفت سمحوا لي تلفت شد الارض. هنايا عندي كاس العنبه ديال الزيت، ماشي قل ربع كاس العنبه، قل ربع ديال الزيت نباتيه. هنا بيضة، هذا الروح ديال الزهر غادي نديرو في الحليب. عندي هنا الحليب، غندير واحد شي قطرات حيت هذا هو الروح اللي كنستعملو انا، بحال الزيت داير، ماشي ما ديروش هذاك اللي بحال الماء ابيض كيكون، لا هذا هو الروح الاصيلي ديال الزهر. عرفتوا لي ريحه كيطلق ولا واعرة. هذا عندي هنايا درت شي قطرات هكا في الحليب، عندي هكا كاس د الحليب. عندي هنايا الخميره ديال الخبز، جوج معالق كبار عامرين، واخا تشوفوهم ثلاثة ما كنتش كنعمرهم مزيان، بعد داكشي درت ثلاثة. صافي غادي ندير جوج الزات، وغادي ندير فيه السمن البلديه، ولكن ماشي دابا، يمشي فيه حتى السمن هكا، قريشلات بلديين تمشي فيهم السمن. صافي، غادي نلفت. هنايا عندي الماء سخون باش ديك الخميره شي شويه. غادي نبقى ندير في الحليب، ديك الحليب اللي درت. صافي، هادو هما المقادير. نسيت شوية د الملحه، كبيسه د الملحة باش كتحسن الذوق، ماشي بزاف، هي غير باش تحسن الذوق وصافي. بسم الله. صافي، غادي نجمع العجينة. نتوما عندي العجانه، ما بغيتش نديرها في العجانه هكا، حيت بلديا خص اي حاجة نديرها هكا بيدينا. نضيف الماء، الزلافه كلها. كنت درتهم معكم في القناة، ولكن بريوش هادو لا، هادو بلديين، اول مرة كنديرهم في القناة عندي. ما فيهمش هاد المقادير كاع، كاينه شي حاجة اللي ناقصه وكاين شي حاجة اللي زايدة. تخليوهاش قاصحة بزاف. واخا تشوفوها هكا كتلصق لكم في يديكم، حاولوا معاها شوية بشوية، حيت السكر سنيده العجينة. اما القياس ديال ديك الزلافه والكاس ديال الزيت اللي درت ديال الحليب هو داك هو الجهد، خصها شي قاصح البريوش، قريشلات. واحد شوية د الماء. نخلي هاد الفيديو فيه غير هاد زعما هاد الوصفة هادي بوحدها، باش اي اخت بغات قريشات بلديه تدخل على القناة تلقاها غير هو، زعما ما تلقاش شي حاجة داخله فيه. زدت واحد الرشيشات، جوج رشيشات صافي، حيت عندي الفرص كيشرب. كنت غنكتفي غير بهاديك الزلافه ديال الماء وكاس ديال الحليب، زعما لا خص عاد. وراني صايمه شوال ان شاء الله لا يتقبل، قريبا نسالي ان شاء الله. وشكون اللي صايم؟ حيت كنشوف بزاف قليل اللي صايم هذا العام هكا شوال غير داز العيد. انا 3 ايام في العيد صافي بديت كنصوم، واخا النهار راه طوال والحرارة هذا، ولكن الانسان يحيد داكشي هذا الاجر. عجبني هكا يكون مطلوق، القريشلات هادو كيعجبهم يكونوا مطلوقين. اصلا ملي كيجيو مطلوقين كيجيو مهويين بزاف بحال الطنج، كيجيو خفاف، كيجيو ثقال، كيجيو شوية مدقسين من الداخل وثقالين. اي حاجة العجينة ولا هذا راه معروفة، الا جاو خفاف راه كتجي زوينة العجينة ولا بريوش ولا petit pain. اما الا تقالت صراحة ما كاين. هانتوما بدات كطرطق. واخا بدات كتلصق معكم هكا، غير صبروا معاها، زعما عطيوها شوية الخاطر، حيت السكر هو اللي كيجعلها كدير هكا. عندي هنا شوية ديال الزيت ديال قبيلة، صافي هذا هو الزيت ديالها. دابا غادي ندوز معكم باش تشوفوا نعاينو، ما بغيتش نقطع الفيديو، بغيت نخليه زعما هكا تستافدوا منه شوية. دابا غادي نضيفو السمينه والزبده. عندي هنا معلقه كبيرة ديال الزبدة ونص، ها هي. غادي نضيف واحد شوية ديال السمن، معلقه السمن، صافي. بين ورق نطني كنرخي هذيك الزبدة مع السمن، كندمجو هكا. هكا وغنحول هنايا العجينة، وغادي ندخل هاد الزبدة هادي في العجينة بحال اللي كنديرو ميلفاي ولا العجين ديال ميلفاي ولا ديال petit pain هكا. كندهنو حتى يدينا بشوية ديال الزبدة باش ما كيبقاش يلصق معكم الزبدة. صافي دابا غنعطي شوية ديال الدلك، ندخل هذيك الزبدة في العجين. هذا هو السر باش كيجي. السلام عليكم، انا وليت رجعت معكم. هانتوما تبارك الله دغيا خمرات، شوفوا كي ولات، شفتوا. ان شاء الله غادي نشكلها. هنايا حضرت نسكافيه باش كيجي ديك البريو كتجي محمرة. عندي هنايا بيضة، واحد شوية ديال قهوة سريعة الذوبان، نسكافيه، وقبيصه الملحق، وشوية ديال السكر، ونسمتها بمزهر، حيت قلت لكم انا بغيتها قريشات غنديرهم بلديين. هذا هو. والحليب راه قلت لكم قليل الحليب. هنا غنزينهم باللوز، كيمشيو باللوز وانتم على حسب الذوق ديالكم. عندي هنايا حتى الجنجلان، نقدر ندير شوية هكا شوية هكا. ها هو الجنجلان. هنايا زويته باش نبقى نصوب فيتي. وهنا عندي الصينية ديال الفران باش غادي نصوبهم نكرصهم. بسم الله. هانتوما كيجيو مفشفشين خفافين، ما بقاوش كيلصقوا هكا في اليدين، حيت درت لهم شوية ديال الزيت، درت هكا شوية ديال الزيت في يدي. نديرهم هكا شوية كبار، ما عندهمش صغار. هما وغنعمرهم حتى بشي حاجة كافي، غير هكا عاديين، حيت قريشلات بلديين كيمشيو عاديين، ما كيمشيوش زعما معمرين ولا، وكما قلت لكم كبارين. واش نديرو هادوك الصغيورين؟ كنبعدهم على بعضياتهم باش ما. السلام عليكم. انا بعد ما فرقتهم هكا، دابا غادي نجي نقرصهم شوية، درت شوية ديال هكا شوية ديال الزيت، نقرصهم هكا بحال الخبز، ماشي شي شوية يتقرصوا، راه طالعه فيهم الخميره. يعني الماشية ديال الحرارة. طالعه فيهم شوية ديال الخميره. بريوش ما كنقرصوش، نخلوها بحال هكا. السكر والزهر والملحه قلت لكم كل بديت كنعاود. دابا غنجيب هاد الشيته هادي، عندي هاد الشيته، هانتوما هاد الشيته هادي كتشد وكتحل. صافي غندهن منهم مزيان. حيت الا خليتوها حتى خمرات هكا في الصينية ودهنتوها وزينتوها داكشي كتهبط الخميره، كتهبط. من الاحسن من الافضل دهنوها وهي مازال يلا قرصتوها. انا اي حاجة كاع البريوش وهذا كندهن دابا وكنزين كلشي في مرة، كيخمر صافي كندخل الفران. راني دخلت تعلمت الطرز الرباطي وتبارك الله صافي راني صافي زعما شديت الصنعة في يدي وشريت الماكينة، وان شاء الله دابا نبقى نشارك معكم هكا اشكال ديال الطرز والدبلوم اللي راني صوبته صافي كملته. دابا نوريكم انواع ديال الطرزات ديال الدبلوم. ان شاء الله في شهر 6 غادي ندفعوه الشهر الجاي. داكشي اللي قالوا لنا، وشوفوا فوقاش غادي نهزوه، شهر 11 ولا الدبلوم ولا 3 ولا ما عرفت. تبارك الله ما ديتش زعما شي وقت طويل ولا على داكشي، كنت ما ميكت شوية على القناة، تلاهيت شوية مع الطرز مع الصنعة ونسيت ميكت عليكم شوية وبحال توحشوني. عندي دابا والله القسم لا تيقوا شحال من ديبلوم جامعه، السيراميك، الفصاله ديال الرومي، الفصاله والخياطه ديال الرومي والسيراميك، انواع السيراميك كلهم ديال الخشب ديال الزجاج ديال الثوب كلشي، الهلال الاحمر، سميتو الطرز، كوزينه، la cuisine internationale، وهو pâtisserie و la cuisine الطبخ. ايوا الانسان عايشين في الدنيا غير باش نتعلموا باش نستافدوا باش ماشي نضيعوا الوقت غير في التفاهات. اللي كيبغي التفاهات خليوه مع التفاهات. الانسان ما حد الانسان كيتنفس وعنده صحته وعنده رجلو وعنده باش كيتحرك وهذا، علاش لا الانسان ما يمشيش يتعلم ويستافد ويقرا والو يقرا اللغة، يدير حاجة اللي غيستافد منها، حيت الدنيا والزمان. انا دابا تعلمت هذاك الطرز الرباطي نطرز غير ليا وللدار، اللي بغى شي حاجة نطرزها له، ماشي ضروري غير الخدمة. هي درتها الصراحة نخدم ان شاء الله هكا وهكا، ولكن الانسان كما هذا بعدا نستافدوا بعدا غير حنايا. كتبغي تطرزي شي حاجة كتبقاي اكثر في العيد اعياد ولا تبقاي دوري على الخياطة وشوف واش كيبغيو ولا ما كيبغيوش. علاش ما تشريش الثوب وتفصليه عندك الماكينة، عندك او شريت الماكينة اقل قلتها لكم. الزهر حتى الزهر طلع ليا في الماكينة صراحة زوينة، زعما مزيانه. هانتوما كما كتشوفوا معايا صافي كملت، هضرت معكم شوية. عندي هنايا اللوز ها هو، غنفرق اللوزه نفرقها في النص. هانتوما ما نقتصدوا شوية، ما نديروش اللوزه كاملة هكا هكا، وحيده في الوسط. تفرتات شي مشكل، نديرو لها. هانتوما معايا كما كتشوفوا، انا دابا كملت التزيين. هانتوما من بعد ما صافي زينتهم هكا، درت لهم اللوز، وليت بغيت نديرهم كلهم لوز، ودرت عليهم الجنجلان من الفوق، درت اللوز كاع زوقتهم باللوز، وليت دهنت عليهم البيض، وليت درت الجنجلان كما كتشوفوا معايا. صافي دابا خمروا، هما شوفوا كيطلعوا. غادي نشعل عليهم الفران غير من التحت حتى يطيبوا مزيان من التحت، عاد نشعل عليهم من الفوق باش يتحمروا. صافي وانتم معايا ان شاء الله ملي غادي يوجدوا انتم معايا، ما تمشيو فين باش تشوفوا كيفاش غادي يجيو، باش نتوما ان شاء الله تزعموا ديروهم. السلام عليكم. هانتوما بعد ما حيدت الفلاش باش يبان اللون، صدقوني والله القسم الا جاو زوينين زوينين، واخا جاو شي وحدين هكا مداحسين. هانتوما شوف واخا جاو مداحسين ماشي مشكل. ها هانتوما عاود هانتوما جاو روطب بزاف بزاف. هانتوما نقطع معكم هادي، شوفوا كي جاو، مع كنصور غير بيد وحده على داكشي. جاو الصراحة جاو زوينين، وكما قلت لكم لصقوا لي زعما داحسوا بعضياتهم، ولكن ماشي مشكل. هانتوما هادي اللي شدت شوية فيها، ولكن انا بغيتهم هكا محمرين. هادو ما طيبتهمش مزيان، هادو لا، هادو حمرتهم. وهذا هو الوصفة ديالي ديال هذا النهار. والقرص هكا كاين اللي كيقولوا القرص، كاين اللي كيقولوا القراشل، كاين كل واحد اش كيقول. قريشلات هكا بلديين على هاد الطريقة هادي ديالي. هانتوما كيجيو شنو نقول لكم واعرين زوينين بزاف بزاف. شوفوا هانتوما كيجيو رطب. واخا دابا نخليهم حتى يبردوا، وغادي ندير كل جوج في بلاستيكه ونديرهم في المجمد. ملي كنبغيوهم زعما كنجبدوهم، كنجبدو كل مرة شنو كنحتاجو كنجبدو، كيبقاو كما يلاه وجدتوهم، زعما كيبقاو هكا كروطب بلا ما يحتاجوا لا تسخنوهم لا والو. ونتمنى الفيديو يكون عجبكم.